بالمناسبة مارسيل كولر امبارح أعرب عن سعادته بالفوز اللي حققه الفريق على المقاولين العرب، وقال خلال المؤتمر الصحفي الخاص بالمباراة، قال نصا: سيطرنا على الشوط الأول بشكل جيد وكانت تنقصنا السرعة في الشق الهجومي، وهو ما تحدثت عنه مع اللاعبين بين شوطي المباراة. وقال خلال الشوط الثاني: سجلنا الهدف الثاني ولكن حدثت بعض الأخطاء بالإضافة إلى عدم التركيز، مما تسبب في عودة فريق المقاولون العرب إلى المباراة من جديد بعد تسجيله هدفا من ضربة جزاء. كولر كمان أكد يعني على عدم وجود أي أزمة للفريق من ناحية الأحمال البدنية. الحقيقة أن أكتر من عدد من الصحفيين اتناقشوا معاه في فكرة الأحمال البدنية، ولكن هو شايف أن مفيش أي مشكلة خالص في الشق ده. يعني يمكن قال أن هناك أكثر من لاعب شارك، وقد يكون هناك يعني افتقاد لحساسية المباريات، ولكن هو شايف أنه مفيش أي أزمة تماما من الناحية البدنية لأي لاعب داخل الفريق. أوضح كمان كولر أن مودس لاعب الفريق شارك للمرة الأولى لمدة 90 دقيقة بعد غيابه بسبب طبعا اصابته بفيروس كورونا، وان اي لاعب بيغيب اكيد بيحتاج للمشاركه للعوده. لافتا طبعا كولر ان مودست يعني اسم كبير، ويمكن كان اتكلم عن انه الضغوطات اللي حصلت معاه المره اللي فاتت او خلال الفتره الماضيه. يمكن كولر اتكلم معاه اكتر عن هذه السلبيات، وعن كمان يمكن شفنا كومنتس كتير جدا على السوشيال ميديا كانت على مودست، فيمكن كولر كان مركز معاه في يعني تحديدا الجزئيه دي. خلينا نروح نشوف تصريحات كولر بعد المباراة ونرجع نكمل أخبارنا مرة تانية. Vielleicht ein bisschen zu wenig schnell nach vorne gespielt. Das habe ich in der Pause erwähnt, dass wir schneller nach vorne spielen müssen. Und ja, das war in der zweiten Halbzeit war es okay. Durch den Rückstand muss der Gegner ein bisschen mehr öffnen, muss ein bisschen mehr nach vorne kommen. Und ja, eigentlich mit dem 2-0 wäre das Spiel gelaufen gewesen. Und wir haben dann durch auch Unkonzentriertheiten und auch durch unnötige Dinge, die wir eigentlich schon ein paar Mal besprochen haben, dass wir mehr mit dem Schiedsrichter diskutieren, als uns auf unsere Leistung konzentrieren. Und dementsprechend, ja, hätte das Spiel innerhalb von 2 Minuten kippen können und das wäre dann natürlich der Supergang gewesen. في البداية طبعا سعيد بالثلاث نقط. احنا الشوط الأولاني كنا كويسين، ما ننساش ان احنا عاملين 9 تغييرات مرة واحدة، ده برضو كتير، لكن كنا كويسين الشوط الأولاني، سيطرنا على الشوط الأولاني بشكل جيد جدا، لكن كان ينقصنا ان احنا نلعب بسرعة لقدام اكتر من كده. في بين الشوطين اتكلمت مع اللعيبة ان احنا لازم نكون رتمنا اسرع من كده، بالذات في اللعب لقدام. طبعا المنافس بما انه كان متاخر في النتيجه بدا ان هو يغامر شويه، بدا يلعب لقدام شويه. الشوط الثاني باعتبار كل ده وباعتبار التغييرات الكتير كان هو اوكي، يعني شغال يعني. بعدين جبنا الجون الثاني، كان المفروض بعد الجون الثاني الماتش انتهى، المفروض ان احنا كده خلاص، لكن للاسف بدانا ان احنا نعمل اخطاء بدون داعي، اخطاء ما ينفعش انها تتعمل، حاجات اتكلمنا فيها مع اللعيبه كتير برضه بدات تتعمل في اخر الماتش، عدم تركيز واضح جدا، بنعمل اخطاء غير مقبوله على الاطلاق، بنكلف نفسنا ضربه جزاء بتدخل نفس في المباراه، بنفضل احنا برضه نتكلم مع الحكم والناس تتخانق وتتكلم هنا وهنا، والتركيز بدا يروح اكتر لدرجه ان احنا كان ممكن نخسر المباراه دي في 2 دقيقة، وده كان هيبقى بالنسبه لي يعني طمر كبرى. انا ما كنتش عارف كنت ممكن رد فعلي في اللعيبه كان هيبقى عامل ازاي لو كان حصل. يعني es ist so, wenn wir das natürlich weiterspielen, wenn wir die Konzentration haben, wenn Spieler von außen nach innen kommen und 10 Minuten, Viertelstunde spielen, also die können keine konditionellen Probleme haben. أنا مختلف مع حضرتك شوية في النقطة دي، ومش شايفها، مش شايف إن إحنا عندنا مشكلة في الأحمال ولا مشكلة بدنية خالص، مختلف فيها. دليلي فيها إن أما لعيب ينزل يلعب 10 دقايق ربع ساعة في آخر الماتش ويبقى مش مركز، دي مش احمال، يعني دي مش لياقه بدنيه ولا احمال. Dann sagt er noch, also wir haben spielerische Probleme, oder? Inwiefern, oder? انا مش فاهم برضه المشكله بتاعت خط النص اللي حضرتك بتتكلم فيها. Fußball, es gibt auch noch einen Gegner. Ja? Und der Gegner hat, der war 2-0 hinten, der muss alles riskieren und alles nach vorne gehen. Okay, dann kriegen wir einen Elfmeter, wir sind nicht ausgespielt worden, wir haben ein Handspiel gemacht. Ja? Also Unkonzentriertheit. Ja? Das kommt dazu. Aber wir sind nicht ausgespielt worden. وبالنسبة مثلا الماتش النهاردة احنا كنا متقدمين 2-0 والدنيا كانت هادية وكويسة،
المنافس بدأ بعد ما بقى 2-0 بيحاول بقى ياخد كل في الكل ويحاول يعمل ريسك. في الاخر ضربه الجزاء احنا اللي تسببنا فيها بخطا ساذج ما حدش لعب علينا، يعني هي مش لعبه اتلعبت علينا بحيث انها خطا مننا اكتر ما تركيز شويه مع استهتار شويه ادى الى ضربه الجزاء، لكن ما فيش حد عمل علينا لعبه او ضربنا في اي كوره. كم فرصة خلقها النهاردة المقاولين وخلقها المنافس في الماتش اللي فات برضو علينا في ماتشين ورا بعض؟ عايز اعرف كم فرصة اتخلقت علينا من لعب مفتوح. Und dann ist natürlich so, dass wenn jetzt die einen, die viel gespielt haben oder vielleicht mehr gespielt haben, du brauchst natürlich Rhythmus. Und den konnten wir noch nicht so planen, dass wir viel Rotation haben, dass du diesen Spielrhythmus hast. Ich habe aber Dibis gesehen, ich denke, oder er sagt, wer hat konditionelle Probleme? Also muss er mir was sagen, ne? Weil ich denke jetzt auch, Dibis hat auch in der Meisterschaft hat er mal gespielt, ne? Aber der kann laufen. Ne? Also ich glaube nicht, dass der konditionelle Probleme hat. Ich glaube auch nicht, dass andere konditionelle Probleme haben, ja? Dass wir nicht laufen können. Ne? Das ist, انا كمان شايف ان احنا يعني انا مش مقتنع بالنقطه دي بوجهه نظر حضرتك فيها وموضوع الاحمال. يعني انا بتكلم ان احنا بنجري لغايه اخر وقت. كريم مثلا الدبيس، كريم الدبيس لعيب ما كانش بيشارك في لعيبه طبعا، ودي نقطه برده مهمه ان كان الفتره الاخرانيه بسبب الضغط الماتشات الصعبه اللي احنا بنلعبها كنت ما كانش في تدوير كتير زي لما انا متعود على السنه اللي فاتت، فاللعيبه انا ما كانتش بتشارك بصفه كبيرة أكتر من التانيين، غايب عنهم رتم الماتشات، فغياب رتم الماتشات وشاريكهم مرة واحدة كلهم تسعة ده ممكن يعمل شوية مشاكل في الرتم بتاعهم، لكن مش في اللياقة. يعني كريم الدبيس مثلا النهاردة بيجري لغاية آخر دقيقة رغم إن هو آخر ماتش شارك فيه كان من فترة، فمش شايف إن حد عنده مشكلة في اللياقة. لو حضرتك شايف في لعيب محدد بالاسم عنده مشكلة في اللياقة والأحمال قول لي عليه، لأن أنا مش شايفه. Das kann sein, dass die nicht viel gespielt haben und sich heute auch gezeigt haben, dass halt da ein bisschen Spielrhythmus fehlt. Das ist aber normal, wenn du nur trainierst, dann ja, ist das. ممكن كمان يكون اللعيبه في لعيبه كتير النهارده لعبت بقى لها فتره ما بتلعبش، فغايب عنهم حساسيه الملعب، حساسيه المباريات دي مختلفه خالص عن التمرين. غياب حساسيه المباريات ممكن يكون اثر على كذا حد، بس مش من ناحيه اللياقه قد ما هي من ناحيه حساسيه الماتش. طيب ده كان جانب من تصريحات مستر كولر في المؤتمر الصحفي.